السلام عليكم ورحمة الله اخوتي خواتاتي، تنتمنى تكونوا في صحة جيدة. كما تلاحظوا بالنسبة لهذا الصالون هذا اللي هو صالون مستطيل، صالون زوين، صالون شي حاجة top. بالنسبة لهذا الصالون هذا راه simple زائد زواقه من تحت اللي تعطي واحد الصورة جميلة لهذا الصالون هذا. كما تلاحظوا بالنسبة لهاد الكوسيات هادو، كوسيات غزالين وموديل اللي شي حاجة ممتازة وعطات واحد الصورة لهذا الصالون هذا. هادو الراس اللي تنقولوا côté اللي هو سويريات. بالنسبة للصباغه، الصباغه تنحاولوا نعتمدوا على شامباني، يعني ذهبي بارز. بالنسبة لهاد les coins هادو تنحاولوا نعتمدوا على 95 في العلو باش ما يتخبلناش هذاك ال face. صالون زوين، شي حاجة top، صالون وغزال. حتى السويريات في هاد ال côté عطى واحد الصورة زوينة، وحتى ال couleur كما تلاحظوا هنا، وحتى الزواقه اللي تلاحظوا زواقه شي حاجة top. خوتي خواتاتي باش ما نطول عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله.